كونوي كونتي هذا تمقول لنا وناكي الزول في اللون الزول في اللكونت الساكينا نغالب سلطان ماينوث ذي ثقول تاكينا راه بنوي امسلاي غاف ثلي تفريث نا على ليبرتي دو كونسيونس كيموت في الجزائر ايوا كاين هاد نسقر ذا الشمسلاي غاف شغل كينا يرزاد غورنا ونداكل نعين في كي الحرمه يماثلنا محمد حمد خوجا نتا ذا نغماس ذا غن ذا سدوان ذي سداويت باري ديكارت غير ثما تزلط الى مثلا عمر بن حموش ثم ثاني ميت توالمتي ديالي الساكينه ادناوي امسلي غف لا ليبرتي دو كونسيونس دونك بلا ما عطلا في كاس سقسينو يجي مثلا محل كان عندي فيك ليتا دي ليو في لا ليبرتي دو كونسيونس في تموت الجزائر ام كي تتوالي باش تاغورينيس مثلا محل في شوالي مثلا ثاني ميرسي كزول في الاول دونك ليتا ديالي la liberté في اللي تفريز دونك لا ليبرتي دو كونسيونس نسيت دير بزاف في منا الحقار عند اليون اللي قبل الوايض ماشي كان في ثلثة كي ندين بزاف تمثالين سيتادير يون ويتساعى في وايض بزاف تمثالين مام يعني انا تسالثيت يون ويقبلها وايض في تجوال دي في كتينس فاهميني تخمم يعني ثمو غالينش في ثمتي في تسالثيت نورمال بنو على ثلثة كي ندين سي تالمون سيتادير ساعة تزايثيس في البوينت في لا سوسيتي عندها التالف سي تري سونسيبل باسكو واشو كدينا مالوروزمون لاش لا طوليرونس في لا كيستيون هكذا هدا في كالكي هدا في كاين العيفات دي انديفيدواليتي كاين يكون طوليرونس زعما نزرع كيف لي ريزو سوسيو فيسبوك هنا لا نشرع يقارن مي لا ماجوريتي يقارن على ليميت كاينين فوالا لي ريسبي الفو ريسبي كيفاش نستوزون مي ريسبكتيويا تسمى كاينين لا مينوريتي شويه طنين الغاشي الى تو اوبليجي لو كان تيلي تصح لا طوليرونس باغ نخلع كاع رمضان ثلاث نزار سي اسكلان ريستورات لديت اسكلان القهاوي لديت ولاش لو كان تصح لا لا طوليرونس كيف تهضر ماشي يا ليون سوفريديس يا ليون سوزكاس ستادير مثلا الجامع ديهن مثلا ريستوران ديهن مثلا وين ديهن تشيض مالوريزمون فوالا سي لا رياليتي سي ديكاثغار انا عينات مي سي لا رياليتي تمورثنا ستادير ويز نورمالمون يا ليون سوفريديس مي مازالو الحقاره مثلا صغار فينا يجمعنا عمر ولا شيني اليوم نسقسي باش تاغورينيك ليتا دي ليو لا ليبرتي دو كونسيونس كيما في الجزائر باش تاغورينيك اش هذاك ديني تمثلت كيا اللي تفريتنا لا ليبرتي دو كونسيونس ما مازال راسي بوسان انطفيونا الحبس خاطر يتشا يقشر قغروم وقيلا ذا العيب الحبس واقيلا مخدوم طفن داكس كيما كوال طفن ويدين غال نكون نتسطف ويدي ثتن ويتشان غروم اللوز يتشان غروم خاطر ماشي دي نسد دونك شوكا لكن تمثالتا كيني إلا قاس نقيم خاطر يوعر مليح شغليس مازال يمدها الناس ساكينيا وقبلنا راه وايضا كنيلا ما يمخلف كان شويت في الناس وتيقبل راه غاس يوث ديالنا ماشي ثورا ما نفرد ديالنا ثاني واقي يعني الشغل هي ولكن فهمنا لكن مازال ولاش كيدنا ذاك ولاش يعني الساعه في قال مثلا ذا شو ما ولاش الساعه في قال مثلا محمد ذا شو تشوال ذا شو السبات جانا وتيلوا ومسافه قال مثلا نعرف الديانات نعرف المقرده متكتبين ذا شو تشوال السبات السبات غطاس كايوث كان يعني يمكن يرحان مليح هذا فوان ديالي يتسجل الغاشية وهذا مسمعين غاف ثلث ديجا مام زداخل لي زانستيتيسيون ليطا ولاش امسلايا فانشتاي زداخل الدولة الجزائر هنايا في الإسلام الدين الدولة داكور مي زداخل
تمتي لا سوسيتي ولا الشيطان ديال الغاشي هادي شونجين فاش تاكي هذا ديال اليوم دي فيكتيفيني صار في الدين كيف تخمم سواء نزار سواء لي ريزو سوسيو يعني الدين شويه فريد هو كان غاشي اليوم دي فيكتيفيني صار كي صار ثالوث الدين مي كون ما مستجدارا سكاسي هذه لي غير من الديبا ولاش الديبا بيان سور ولاش اون فيو شحال نزرع شحال لا بوليس غادي نروح لغاشي نهضر في الثالوث عندك انا نظن بلي الناس اللي الثالوث اللي مشات فيها سقاش ما كاين فيها الهضره ما كاين الناس نعجبها كاينين نتكلم على لوطوريزاسيون نوبيش هادشي كاع عند مام لا بوليس علينا وانت جا ما تنوبيش بيان سور يلي تجيت اليوم تهضر يوني لا دي سبيسياليست مي انت تجينا راه تهضر يمشي تفرض تشونجي لا سوسيتي تقيم سي كتيوين قيمت كانت تيزا لاني كيتدور يعني ولاش الشونجمون ولاش يعني اليوم ولاش هي نوباشمون ولاش لي ريغل دو ديبا غاشي سينا غاشي زاريف با تهضر ولا زاريف با تفكر تخمم دونك تقيم لا سيتياسيون مي لا سيتياسيون كي واش هو تقيم باسكو ماني قادر السعاد ماني قادر دونك نقيم نهضر في الحوايج كاع نقيم دون ان اوتر موند نعرف با تنفرو في الحوايج كي جوستومون ندي الى هذا قدر والد باسكو لو كان قدوني تاكيري روح تسمو في كيعجبوني في الطفله غاشي كيف اليوم ماشي كتخمم اليوم انا ما ولانيش اليوم ندي كغار اليوم ماشي كتخمم اليوم شو كغاره اليوم زميره راني اللي كيف نكون نتخمم كادني نتخمم نكثم كادنا في وكناني لي كويسون جماع اليوم مشيت قدوني تاك قلت الجزائر ثورة يعني الشريعه نتدو ماشي الشريعه نتدو افيك اون كونستيتيسيون سيفيل اليوم مشيت يوني تامن يتزالا يوني تامن راه يتزالا يون يتوزوموك تزالا وارا يوني تزالوك توزومارا يوني تاخر يتزالا اليوم مشيت نساعتنا كوي كذاكي يمثلنا كي نساعتنا كوي كسمتينا مي ما نساعد دي بلوكاج نساعد شي الحوايج نبلوكي فلاسنت مي واش نبلوكي فلاسنت باسكو وساون ديجا لاني قادر دي زيزيري من مقارنة فنان الجامعة 2 مليار دولار صافي دير كوا سيتادير نكوني لي طاكويا الدولة كيا كي سوكوب د تزرع لي زيدين سولون كي تبغى تحكم راهو نقارن مي فوالا دونك سلا يا دي مويان كي سون كونساكري وكني الا نتكا لي زيدي قيمة تاكني دونك ونلا اسمح لي ونلا مجال كونتر الدين ولا مجال نكوني نبغى كان يوث الحاجه نبغى ليا اليوم لكن كتخمم هذه يفهم كانيش الدين هذه يفهم كانيش هذا كاين لا هذه قدر وايض كاين لعيب هذه فهم انت لاعب بالك كي وايض المخالف من تمس فهم باسكو يعني غير جماعه اكثر كويني غير فرقا يمكن تخمم الناس واش تتمنظ مي مالوروزمون كثمورتنا سي كي لا اللاعبات صالي زارونج نقيم الحوايج كاع نقيم نتخمم كان نفرق بوي انا نوزني تخمم نفاين نظنا كويس قاعد يحكمني قاعد يقول دايور المخالفه راه غاس في المسالين مخالفه في المسالين مي فوالا لا كيستيون ريليجيوز اللي اسونسيال كدنا داك كي يزما ديني ميم سقسي فاغاف كايناتنا عمر باقي كان ديال السبه تاكي يزمتنا واحد يدرج وقال يعني حكم يستخدم ديانه ياكينا يوكن ايجوز غادي يقيم توجور باش تورا داكشي ما الا السبان على السباتنا من دار ثورة الى قنزر داك يسار ثمن لي بوليتيك ناغ الدولة السقداش ديالنا تزويرة يوكن هاد السينة جدود ثقيا لي تزويرة يوكن ديالنا هاد قيمة الكذافو هاد قيمة الكذافو ديالنا ياكينيا يستخدم انا كاكيا ماشي غا خطر ويكيك حكمنا كادي نسلمن دي ثمورتنا ناوي حكمن ديك ثمورة ياكينيا لوروب نظن ديما سيحرنا وذوذينا
بين النظام ماشي ذا نشتاقي يقرا كارل ماركس ديانا ذا عفيون ني غرفان ذا سجاني ذا سجاني فرود أكي يقار l'obsession est une religion personnelle individuelle et la religion est une obsession universelle أني ذا غيجدو ذا سيتوكس كلش ولاش دا شنو يكسا إكساس يتوكساس شوين إكسا كني لا كلاس دومينونت باسكو لا كلاس دومينونت elle s'accapare de tout toutes les richesses et la classe dominante est dépossédée de tout naturel elle développe des rituels هي من ولا كي دونك الناس سمحي لي السورفيه نوثني استخدام ديالنا كينيا استخدام تديري كل استخدام اكو ياكو ذيك تخدم لا جوستيس استخدمت اندا اكو يقلا اون انستيتيسيون دو ليتا استخدام تسورا الناس ديالنا كينيا وكان السجن ذا القافي ديال تسرسني وكن السجن نعرف وكان السجن نعرف ذا شو ضروني لا وهو ذا مقارنة مليح في تموت الجزائر أني ذا غامي نهضر في السبة ثاقية خاطر طاس السبة اللي دار ماك الشام الموحد شو نهضر ذا طاسها في فوقاذي يعني في الإسلام خاطر نتاثي إذ دينا العامة تموت الجزائر شو من لين ذا ويا أنا الكريتيا أنا وكذا كي سكسعنا أزرف أمويا ذا كموت الجزائر ما سعنا أزرف سعنا رزرف نزار شو اسمه خمني لي زحمة ديت ستان كورون قارن شيت نزار شو يخدمني لي كريتيا تبلع ناس نيزيكليز نسن اللي خدمن نزار ستادير لي زاتي الور لا لي زاتي سي لي مثلا اكو تمن نزار لا غاشي العباد تمنا راه سديانا تمنا سديانا مي جميعنا راه سيدينين دونك واشو دونك كتمتياكي لا سوسيتياكي لانت دي ستاكينين ستادير كي كي نتخمم ذاكي دونك ذي كاد يحكمن حكمن سواش اونطروت الباسو حكمن ستادير لي زورغان دو ريبريسيون ستادير لا بوليس جات العسكريات ستادير سو بوز سي السلاح حكمن سي الخوف ستوبيدي حكمن دارني سي الديسكور ما تهدر ذي الغاشي واش تهدر ما دير روحها بن صالح دي هدر دير حوايض دي هدر نتا كنت تكتيو نزيد نسن ساعني إينات لي ميديا ذاك نسن تلفزيونات لي زراوين ساعنا راديوات ذاك نسن ساعنا تكتافين ذاك نسن لا كولتور مثني ما الفيلم اللي تعدي ممكن راه الفيلم قد وقاد عدينا اللي تعدي راه شو المعنى واش تاقي كل ما قاعد يحكم باش هذا يحكم إلا قرا ذي لينت كتمتي إلا قرا ذي لين يذوذ قانص خاطي مشاكل زار بايزون كتمود نرفز أمذية كتمود القبايل أدخلنا سكون أبل كافي ليتير مثلا تيرديني واشو اسكي كالكا سي بوزي لا كيستيون يستقسي واشو انتردين كافي ليتير خاطري واشو أين كزمان هذا يتوهضر دينا ويقول ما راه قاعد يحكمن لي زيد سويدي يحكمن يعني أنا ماشي راسك تموت القبائل باسكو تسا فوالا اون استوار بارتيكوليير يلو من النوع دينا في كتعرفها في لالمانك باسكو تيردينا ثلاثة تنهضر يبدا دو من نوع فاش تاكي يغال ذاين يظن في الديمقراطية يغال فاهمنا دونك يقعد يحكمن يلتامور ساعنا سوش يحكمن ايديولوجي سوش يحكمن فرنسا ساعنا كاينين لا لايسيتي لا ليبرتي ايغاليتي فراتيرنيتي الوغ ولاش ليغاليتي يمثل ماشي كيفين يوني ساعي تقريبا يونو كساعي والي تقريبا يوني ساعي كلشي يونو كساعي والي ولا كنزرات لي جيلي جون شو المعنى لي جيلي جون فرنسا انا كنستوشي 900 اورو بار مو دونك ولاش ليغاليتي مي سي دي زيد ديسكور ذي هدرن ولاش ديسن والو يا تمورت سوا شو تحكم تروح تهضر لا عربي سعوديت السعودية
دينا هذا الوهابيزم لكن يتحسوا واش يتحكم اي ناس جو توش با الديانه ستادير الديانه هي كي غتقيم ستادير البريفي اليوم امك ياخذ رابور شتي ربي تحاسبوا في الاخره الجوجمون ديالنا كاين قارنا كاين دونك مين ذني حكم نسوا نشتاقي حكم نسوا نشتاقي انا نقول مناره كي ثاني وثني نقول مناره سوا قال نقول مزقول سوا قال السينما سوا قال قارنا لا ليتيراتور سا لي زارونج با باسكو واشو هاد السؤال غاشي وناك دي قارا كي ونا احمد ديتي ونا ناس دونك اسلام ريليجيون ديتا non arabe pour tout le monde, comme ça on contrôle la société, نحكم كيما نبغى، نكون نشري البترول يكون ويا الناس قوي على ونتورا أنا. يكتشا خليها مرة شفت ولا شغل كيا يفيد نقول مسلي يعني في المقرداي وشو ناشوت مساعة في نارا وإذا غن أتص لي مينوريتي أما ديكريتي أما الويا كما في الجزائر وش عندنا أزرف كان دينا محمد وش عندنا أزرف مويا يعني من مسلمين لا خاطر نتفق إلى العامة لا ريليجيون الإسلام إلى العامة لا ريليجيون العامة كما في الجزائر. ثورة فيها جورا كيما حملارس اسقل شغاولا كي لي مينوريتي انا الاقليات كنت نقارن كيما استعرف مورتنا الجزائر حملنا من الاقليات تقول الاقليات اللي تيكون قارنك الايادي الخارجيه انا اختي ديكارنا في مورتاكيا خاطر ديالنا فيها جورا ولا شنو يديروا لنا يومن الا كنزرد داكي اللول داكويت من راس ربي ساكيتا تمجوار ودلولا ذي نسلمن ودلولا ذي الكريتيا ودلولا ذي مزيغون ودلولا ذي عربن لول دور نسايت ثلاثة ونسايت ديانا ساقيتا مجوارد يون إلا الساقية ويتامن راه أزكا يزمر هاد يوغال يتامن تنسلم تسلاس كان يزمر هاد يوغال هاد يتامن ستوذيت وين كاين يزمر يتوغال أكنيا يون ناس دورا كندير غني يزمر هاد يتامن هاد يوغال يتامن أو يتامن هاد يوغال يتامن لا هكا دير با كيلك شوز دو ستاتيك خاطر تخمام يتجدي نكون كاين كاكينا تخمام لنا يتبدي كسب واش غاروايض تبدي كواش غاروايض تبدي دونك كاينين هو لا غير اي غار مره لا شهر مواقي ذا شو كان لكن الدنيا ثوره ويذ يحكم نسان الفايده كواش تاقيا ماشي الاسلام يحملنا تعرف تاش يدخل لكن الا قد ظلموا ذيك عربنا الجزائر ماشي لا عربنا كل بومدي يعني يمس تهضر ولا تعرف طلب الابراهيم يا لكن ديال لا قبيلي وين كيسقرني غير عليا مولد القاسم بن القاسم لا قبيلي حمد ويحيى لا قبيلي اليمين زرور كتربن ندي زويت لا قبيلي هذا الشاوي هذيك وديك الساعة دانتي نسلمت ديالنا يدفع نفسي نسلمت ديما زيغن دونك إلا أنا نتيري دريال أنا نتيري دو كلاس دومينونت باسكو تعرف تنسلم تيكسو عاد لا كلاسني يوكل أتكمل أتسعى البوفوار باسكو أين النظام وثنشو هذا راه دونك أتفهم كلا نورم مني ثلاثة نورم تسعى هذا ثم إلا يطبلي فوالا انا نحو اسكا يزمر هاد اسكا كاينين يكون لي مزيان تعرف ثقي ديريكت تعرف ثقي الاستعمار وشنت ذهين وذاك يا غير قدينا انا كنا نكون اذا عرف نسقي كاينين نكون لي مزيان اسكا كاينين نكون لي مسيح كاينين سانت اوغسطان نكون يا مزروي تمورتنا الجزائر سانت اوغسطان نتا لقد ظلم بلي ثمور ثقين الجزائر ثمور مزيان لكن الشيء قاصد آخر هو مرة تجميل تسياقيا ثمور ثقو مزيغ ثلا تمسيح تشوذيت تنسلمت هكا دونك أيا كيا يتساعد لا كلاس دومينونت في كثيوين يتساعد لا كلاس دومينونت تدفرض غاف الغرف نا غاف الكدود دا شو كان دعني لا غرار دا شو ظهراني نكونوين في السنة تغوصيوين أنيدا ثلا ديانا ثلا عنا تراديسيون
ذا شو يعني إذا البوينس فهمتن ذيك ثمورة الجزائر خاطر كيكون يزمر لاني يمتقان من بلا ما تروح لابوليس تاول غاشي على حسب خاطر تمرمطان على خاطر وزن النيران على خاطر مي تمكوكرو نقول هذا السن على خاطر داخل كي تدارت ذا العيب ماشي كان بالحرام ذا العيب تشوف في الديون دائما مع ذا شو راينو ذا شو رايك شي محل ديال في شهرين اي صور تستدير ما ترجع بعد تمور القبائل شو كشونجي نكتب دار شو بدل نكتب دار شو دار كذا لا شي تستدير ولا شنقول فيرسومون هكا نقرا نكتب دار نتا درمت لي جيدي ولا شتا سهر انت نقرا انت كي عند الدنيا غاشي سيتادير سي لا بيزاني غاشي لي بيزون كتب دار ça n'a pas beaucoup changé en réalité parce qu'il y a des tribus القبيلات يكتو الدار اللي زعما تصفيت وين داينا مرافض وين داينا وين الكوميو في الكومي كوادا مازال داير ثورة ستادير سا نا با بوكو شونجي الموفمون ناسيونال لا غير دي ليبراسيون كويد ناس باغ اكزومبل ان ايطا انديبوندون نخدم لي كومين وينات مي il y a une faillite l'état nation c'est-à-dire le Zaïre, il faut le reconnaître, c'est un pays sous-développé, c'est un pays qui n'a pas de moyens, il a 40 millions, 20 millions d'exus de Zaïre, et ça a une rentrée d'argent, un PIB de 150 milliards de dollars. Donc ils ne sont pas un pays il ne faut pas gagner. Les bouleversements même, c'est-à-dire le capitalisme avec l'avènement de même avec l'avènement de mais le poids de la tradition نتخمم باغ اكزومبل هذا الطريق ولا كاين نكون القبايل نكون هكا ولا قارن نخدم هكاكي ولا قارن نخدم هكاكي دونك l'un des stations l'histoire نتا فوالا نقول كترجع باغ اكزومبل يشونجي شويه العقليه غاشي قانون الديمقراطيه لا لايسيتي وينات مي سي با فريمون كاين با سا فا سا فيان il y a un échec du mouvement démocratique et des partis démocratiques mais voilà donc on peut dire voilà il faut un changement des souhaita non, souffle là, il ne faut pas espérer parce que souffle là, qui n'est pas les qu'est-ce qui se passe, on parle bien de le changement, là, je crois le changement jamais dit ce souffle là. On est nommé ça les villas, il gagne les villas, les hôtels, il va pas partager. هذه كمل انت ماذا بهذا هذه قيمه الراويش انت هذا علن هذا حكمان هذا علن دونك il faut un changement سوادا ودي تسارع ودي تغلى كينا un changement سوادا اللي قد دبر دي سوبجيكتيف هذه من الغاشي يقلن كوانا تاكن تيكتيوين تجديدين مدن تاكرا تيكتيوين تجديدين تكتيوين نيتي قديمين راه يقيمن غادا تكمل نتا دوغا تكثر تروح انت من بعيد ديك ليستوار دفير غاد تسالين غاد 500 القرون دفير دونك الا قوي ذيك كوانا لي سوبجيكتيفيتي غاد فكن تكتيوين تجديدين هاد السفران الشعب اسيني بلي ولدي هذه لي وسكاسي هذه لي الديبا ديال لا سوسيتي سور لي زيدي غادي السفران كون شتاكي مولاش إلا قاتل يطاس كيبنا هكا غادي يلوس كاسي يطاس في ثمور الجزائر زعما علامات العمر راه كندير في الرئيس في شكون كيدير كان ذاك المثل لا تراديسيون خاطر الا العيب في شكون كاينه اذا العيبات تيلي غادي نسلم العيب ماشي العيب عاودي العيبات ذاكريتيا العيبات اللي في التمضارات العيبه كاينه اي غار راه غاشي تفرم تكفي وين السن في الجزائر لا تراديسيون الديانه ثاني لا دوغانا كاين شي ماشي باش راه دينيا ستادير الديانه تكسيوي سي ان انسومبل ديدي ان فيت مي ماشي الديانه تسمى ياسن وتسمى نتالا مي نتسمى ذنكينيك صحان مي ذا شو هذا من كان سياس وتمارس واجهه
إلا مودم ثلاث سارتيت لا تراديسيون زيكني ما تشي ضمطنا كوثن نص زمضارة في لي ضرا ديال نسلمنا واه زمر باغ اكزومبل وقت لحقنا باغ اكزومبل وقت لحقنا تبغيض ما تحمل طاقشيش النظام وقت لحقنا راه وخا منسن باسكو كنتيني ماشي